السلام الأخت الاسم والنسب نجاة صحراوي من نساء المقاولات ديال المدينة التجديدة فاعلة جمعوية وشو معلقة مع الفن أنا J'ai travaillé dans le cinéma, je suis maquilleuse artistique. J'ai travaillé dans plusieurs films marocains, à Nabil Ayouch, Whatever Lola Wants, à Najez Najjar, Idet Ahmed Viala. La peinture, depuis toujours, je le fais pour moi. J'ai les tableaux d'Eli Fabdar. Une femme, Moukawala d'Eli Femme, au tableau fait une femme. Je me suis dit, est-ce que tu as la femme? Je travaille sur. Des silhouettes sur la femme حيتاش انا فاعله جمعويه في المجتمع المدني ديما كنعالجوا المشاكل ديال النساء المعنفات في لاسوسياسيون ديال لي زونفون ابوندوني دوبي بلوس دو 16 عام وانا معاهم اذا داك المعاناه اللي كنشوف داك المراه اللي كتخلى على الاطفال ديالها كتحسي بها حنايا انا جو سوي اون فام وكن تي سي دو ترانسفورمي هاد فوالا وكنحاولوا نجيبوا داك لانفيزيبل نوريوه للناس فيزيبل ميرسي بيان جو فوز ان بريسيبل